15 ولا شيء. احسنت دوس يا وحش. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله تبارك الرحمن. دوس يا عبد الرحمن. كل مره جسمي يبقى خفيف يبقى رشيق ان شاء الله باذن الله تعالى. هتجيب اللي انت عايزه وتعمل اللي انت عايزه ان شاء الله باذن الله تعالى. انت مجتهد وشغال الحمد لله. مع الاستمراريه هتفضل اكتر واكتر تتطور. احسنت. قولوا عاش يا شباب، قولوا عاش. عندك تاتش عبد الرحمن فاول. عاش. اقول عبد الرحمن عاش تاني. عاش عاش ان شاء الله تبارك الرحمن. دوس. احسنت عشان نكمل الدقيقه بس وننهي يا استاذ عبد الرحمن. ما شاء الله. احسنت يا عبد الرحمن. دوس يا عبد الرحمن. ورينا دي بقى يا عبد الرحمن. ورينا دي بقى يلا اللي انت كنت بتلعبها هناك دي الجامب. يلا احسنت. دوس بسرعه. اعلى عاوزين بسرعه بقى. يا دوس عبد الرحمن بسرعه. احسنت يلا. احسنت. حد يقول له عاش. حد يقول له ما شاء الله. حد يقول له تبارك الرحمن. عاش عبد الرحمن ما شاء الله تبارك الرحمن. بنحيي الكابتن ايمن وبنحيي الكابتن يوسف جزاه الله خير، وبنحيي الكابتن وليد اللي شرفنا النهارده ونورنا النهارده، ومعانا الكابتن يوسف ومعانا الكابتن حازم والكابتن يوسف ومعانا يوسف الجيم كله يوسف. معانا طبعا الكابتن احمد العملاق. معانا طبعا مصطفى مشرفنا النهارده ومنورنا. دوس يا مصطفى. بيلعب تراي. ثبت كوعك يا مصطفى وينزل لحد تفرد دراعك للاخر تحت واطلع بالهدوء واحده. خف الوزن يا مصطفى وتلعب صح يا شباب. قولوا خف الوزن وتلعب صح. خف الوزن وتلعب صح. شفت سمعت النصيحه دي؟ سمعت النصيحه دي؟ خف الوزن وتلعب ايه صح. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.